سلام حبوبات ريتا، اليوم جيت نبارطاجي معكم les tabliers تاع الكوزينة اللي يحبوا اللي يعشقوا في les tabliers كيما انا. قبل ما نبداو في الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. Voilà، هانا نوريكم كامل les modèles اللي عنده. شوفوا هذه الاولى، هذه الزوجة يديروا 50,000. Voilà، هادو كامل يديروا 50,000. والقصار normalement كاين تانيتيك شميسه البنات عماتني. نروحوا لهادوما، هادو اللي ما يدخلوش الماء. اي طاحت لي وحده. هذا parce que حط برا ما عندوش حانوت، ولا حط قدام الحانوت هذاك اللي ما تصور فيها ولا. Voilà، هاهم لك les tabliers اللي كاينين. هادي شوفوا هادو كامل ما يدخلوش الماء. شوفوا جايين واحد la qualité ولا ما على باليش يسموها، يديروا هادوما 50,000. Voilà، شوفوا هادي شحال شابه. اما تشوفي موديل تنساي موديل. حطهم هادوما برا. شوفوا هادي تاع la fleur، شوفوا تاع الكنينه. وهذا ال tissu الاخر، tissu تاعهم شغل ماشي tissu، شغل jersey، جو ما باليش كيف ملي ما يدخلش الماء. المهم ماشي jersey، والله ما على بالي بات نديروش عليا. كاين هادو ما يديروا 40,000 تاع نص. Voilà، نكمل لكم ال côté اللي منا. هادو يديروا 80,000 بالسربيته ديالهم. Voilà، هي ما الشميسه عملت لي كاع من العينية البنات. شوفوا هادي ان شاء الله يبان لكم الموديل parce que راهي grave شميسه. شوفوا هادي شحال شابه، ال rose بال moutarde. ولا لا، هادو 50,000 تاع شانيل، هادي 50,000. صبروا، هادي 50,000. ايما شميسه يا البنات مخلتنيش كامل نصور. Voilà، ماشي نصور لكم bien parce que الشميسه البقله. ميكي ماوس هادو كامل 50,000. 50 50 50. Voilà، هايليك. وهاي البلاصة وين راهم يتباعوا. هايليك، هايليك مولاهم بهذا الحانوت. Voilà، حطهم برا تابع ليهم. كاين تاع 40,000، كاين تاع 50,000، كاين تاع 80,000. وهنا نكونوا وصلنا la fin تاع la vidéo.